السلام عليكم. النهارده معانا فلوج جديد، تغطية من قلب متحف الحضارة المصري اللي هو في الفسطاط اللي عند المدافن. زي ما انتم شايفين كده، قناتنا قناة شوارع مصر. لو أول مرة تشوفنا ما تنساش باشتراك في القناة. احنا دلوقتي هنشوف متحف الحضارة المصري. لو أول مرة تشوف المتحف فخليك معانا، أو لو عمرك ما شفت المتحف فخليك معانا. دلوقتي هنخش المتحف بيبقى هو على الطريق كده عند الفسطاط عند المدافن. يلا بينا نخش نشوف المتحف من جوه عامل ازاي. في ناس كتير ما دخلتش المتحف الحضارة، فيلا بينا نخش نشوفه عامل ازاي. احنا كده داخلين من البوابة. متحف كبير جدا زي ما انتم شايفين، واسع. المتحف مساحته كبيرة جدا، وبيطوروا فيه حاجات. زي ما انتم شايفين مساحته عاملة ازاي، مساحته كبيرة جدا. والمية اللي احنا داخلين عليها دي مياه جوفية. مياه جوفية يعني المياه دي مية كانت بتطلع لوحدها من تحت الأرض، مياه جوفية. محدش كان عارف المية دي بتيجي منين. حاولوا إن هما يردموها أكتر من مرة، بس فشلوا في الحكاية دي. وفي الآخر بقت معالم سياحية. زي ما انتم شايفين كده مساحتها كبيرة جدا. والمية دي كانت يعني من مدينة الفسطاط، كانت في مساحات وفي ورا منها كتير جدا زي ما انتم شايفين. المتحف كبير جدا على مساحة كبيرة جدا. والله يعني المية بصوا بقت ايه، بقت حاجة جميلة كأنها بحر، يعني بحيرة، بقت بحيرة كبيرة مع انها مياه جوفية. احنا بنحاول نشوف المتحف كله. المتحف جميل وكأنه حديقة، يعني حديقة وينفع لخروجة حلوة. احنا المفروض رايحين عند المكان اللي هو هناك دوا، لان احنا بنجهز لفرح. المكان بيعملوا فيه افراح وبيعملوا فيه حفلات، فاحنا بنجهز لفرح. احنا بنعمل ديكور افراح، بس احنا قناتنا بتغطي شوارع مصر والاماكن الجميلة. احنا ماشيين كده نشوف كده. هو المكان جميل جدا زي ما انتم شايفين كده، ينفع لخروجه، ينفع يعني حاجة جميلة جدا. ودينا رايحين اهو، داخلين على مكان تاني انا مش عارف ايه هو، بس ادينا بنشوف. لو اول مرة تشوفنا ما تنساش الاشتراك في القناة، وتعلق لنا ايه اي مكان تاني عايز تروح. لا انا مش عارف ايه، بس دي العاب، يعني على ما اعتقد دي العاب. دي العاب ودي انا مش عارف ايه بصراحة. لو حد يعرف يكتب لنا في التعليقات. تحذير: حفظا على سلامتك ينبغي ان تقوم بصحة جيدة ولا تعاني من اي ارتفاع ضغوط الدم، مشكلة في القلب. العاب اهو، العاب، لان هو بيديك تحذير لو حد تعبان ما يلعبهاش. المكان جميل جدا على فكرة. وفي مراكب اهي، بصوا عاملينها ازاي. عاملين مراكب مع انها اصلا
المياه دي جوفية. انا بصراحة اول مرة اخش المتحف، فبحاول اغطي المتحف كله واوريكم المعالم بتاعته. بصوا احنا جنب الكوبري كده، ودي المدافن اللي في الوش. مدافن تم ازالة جزء كبير منها وعملوا زي سور كده زي ما انتم شايفينه. احنا ماشيين على الممشى اهو، العربية سابتنا ودخلت، هنروح لها. بس المكان مكان حلو يعني، منه متحف ومنه خروجه ومنه جنينة ومنه حديقة جميلة وفيها معالم جميلة. في مطاعم اهي زي ما انتم شايفين، ولسه في عملية تطوير يعني. وده مطعم اللي فوق على ما اعتقد يعني. المكان اللي هناك ده بيعملوا فيه زي حفلات وافراح. هو المكان يعني يعتبر على النيل، بيعملوا فيه زي حفلات وافراح واي مناسبة يعني. فالناس بتستغل المكان برضه يعني، تشغل المكان، هو المكان جميل. ودي بوابة تانية، وفي أكتر من بوابة، بس البوابة اللي احنا دخلنا منها دي بوابة بتاعة النقل. إنما البوابة التانية هحاول أصورها لكم، بتاعة السياحة. بيبقى في سواح من جميع أنحاء العالم، بس السواح بيخشوا من البوابة التانية عشان بيخشوا مع المتحف على طول، ما بيلفوش جوه هنا وبراحتهم يعني. اللي عايز يخش يلف ده في دي يعني ايه، حاجة بترجع له. ادي بوابة اهي، بس مش دي البوابة برضه اللي انا اقصدها، البوابة اللي بعديها. ده المكان اهو اللي احنا رايحينه. المكان يعني كبير، ويعني في اكتر من مكان تخرج فيه يعني ايه، العاب، في اماكن اكل، في حدائق. ولو حد عايزنا نصور له مكان جديد ممكن يكتب لنا في التعليقات. ده المفروض المكان اللي احنا رايحينه. والبحيرة شكلها جميلة جدا يعني، سبحان الله. يعني محدش يصدق ان دي مياه جوفية. دي مياه جوفية يعني، نصائب قوم عند قوم فوائد. يعني المياه الجوفية كانت تعبة الناس كتير. بص بقت ايه، بقت معالم سياحية يعني، ربنا بعتها لهم يعني، حاجة كده زي مصلحة كده اهي. ده المكان اللي احنا رايحينه، ودي العربية بتاعتنا اللي سابتنا اهي، سابتني وخلتني مشيت ده كله، بس مصلحة يعني عشان ايه، اصور. هو ده المكان، الحفل اللي احنا بنعمل فيه الحفلة، المفروض كنت جايين. يعني انت لو محتاج تعمل جوه المتحف فرح ممكن تعمله، او تعمل حفلة زي ما انتم شايفين كده. ده فرح بيعملوه في المكان. بصوا المياه دي اللي انا كنت بتكلم عليها، المياه جوفية. يلا جوه نخش نشوف المكان عامل ازاي. ممكن تعمل في المكان اللي هناك ده، او ممكن تعمل هنا.
ارفع صفحة، اعمل لك صفحة. ايه؟ صوايا موبايلي جايب شيء. يلا بينا نشوف المكان عامل ازاي. طب اقعد انت، اقعد انت، انت عندك نجيله تحت المطر. بصوا المكان كبير وجميل وواسع جدا زي ما انتم شايفين كده. ده ما بيعلاش من العيد، من قبل رمضان. ايوه. يعني انت ممكن تستغل المكان ان انت تعمل فرح او تعمل حفلة او اي حاجة. المكان جميل جدا. هعمل لكم فيديو تاني، ننزل بس الحاجة واعمل لكم فيديو تاني من قلب المتحف. ما تنسوش الاشتراك في القناة.